من احسن الكتب اللي قريت في la vie ديال l'entrepreneuriat ديالي هذا الكتاب Start with the Why ديال سايمون سينيك. تيقول واحد la citation زوينة في هذا الكتاب هذا، هي: "Working hard for something we do not care about is called stress, but working for something we love is called passion." الا كنا تنخدمو، تنديرو الجهد ديالنا في شي حاجة اللي ما تنحملوهاش ولا حنا مفروضة علينا، هادشي تيولد واحد le stress. اما الا كنا تنخدمو في شي حاجة اللي حنا مقتنعين بها وباغينها، هادشي تيولي une passion، يعني بحال واحد الحاجة اللي انت تتبغيها. So قبل ما تفكر في le client، كيفاش غادي نهضر مع السلعه، واش غنجيبها من la Chine ولا نجيبها من l'Europe ولا من les États-Unis، ولا كيفاش، شنو اللون ديال البيرو، فين غيكون البيرو، خاصك تبدا ورقة وستيلو بيضاء وتكتب the why، علاش بغيتي تبدا هادشي. حيت صديقي، tout simplement، علاش خاصك تبدا بال why؟ حيت هاد ال why هو اللي تيكون عندك comme une référence ملي تكون في la vie ديال le projet ديالك، ملي تكومبليكاو عليك الحوايج، ملي تيكونوا عندك المصاعب، ديما تجبد هذيك الورقة وستيلو اللي كتبتي وتتعرف علاش انت تدير هادشي كامل. الا بغيتو نصيفط لكم واحد ال résumé ديال deux pages en arabe et en anglais، صيفطوا ليا في commentaire why، WHY، وانا نصيفطو لكم في DM. يلا، bonne journée.